السلام عليكم، وحشتوني جدا. يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. فيديو النهارده هنتعلم فيه مع بعض ازاي نعمل سنومان بطريقه سهله وبسيطه جدا، كحرفه يدويه ممكن الاطفال يساعدونا فيها، وكمان كديكورات للحضانات ورياض الاطفال. يلا بينا نبدا الخطوات. الفكره دي ممكن نستخدم فيها اي ورق عادي جدا باللون الابيض، بس انا فضلت استخدم الكانسون. زي ما انتم شايفين عندي قطعتين، القطعة الأولى مقاسها 8 سنتي والقطعة التانية مقاسها 6.5 سنتي. ده الطول بتاعها، لكن العرض بتاعها هو عرض متر واحد، أو تقريبا هو عرض الفرخ بتاع الكنسون كله. أول خطوة هعملها هبدأ أقص الشريط الواحد لجزئين متساويين. في الخطوة التانية هبدأ أتني الورقة حوالي 1 سنتي من الجهتين، زي فكرة المروحة بالظبط، وهبدأ أمشي بنفس الرتم لحد ما أكمل الورقة لحد الآخر، وكمان هعمل الجزء التاني من الورقة. كده خلصت أول جزئين، اللي هي الورقة الأولى اللي كانت بمقاس 6.5 سنتي. هبدأ ألزق الجزئين في بعض علشان يتكون عندي حجم الدايرة الأولى اللي هي الدايرة الصغيرة. وبعد ما اكتمل جسم السنومان هبدأ بعد كده في عملية التزيين باستخدام الفوم جليتر باللون الأسود. عملت شكل طاقية بتاعة السنومان. هبدأ أول حاجة أثبت الدايرتين ببعض علشان الجسم يكون كده جاهز للتزيين. زي ما انتوا شايفين انا عملت العيون باستخدام الفوم جليتر، لكن ممكن برضو نستخدم العيون المتحركة اللي بتتباع جاهزة في المكتبات. الخطوة التانية هبدأ أكمل تزيين الطاقية والكوفية بتاعة الايس مان أو السنومان. هستخدم المرة دي اللون الأحمر.
وفي الخطوة دي هستخدم ورق الكانسون علشان اكون شكل النوز بتاعة الايس مان. وكده يكون اكتمل عندنا شكل السنومان. فاضل خطوة أخيرة لو احنا حابين نضيفها أو لأ. أنا فكرت إن أنا ممكن أعمله زي الإيد كده اللي بيكون من الخشب، بس هستخدم هنا الفوم جليتر باللون البني. وبكده يكون فكرة النهاردة خلصت، لكن زي ما بقولكم دايما الأفكار كتير جدا وما بتخلص. يا رب أكون قدرت أفيدكم بحاجة جديدة وتنفذوها وتقولولي رأيكم في الكومنتات. استنوا فيديو جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.